شوفو ديما رانا في ال TD الأول، l'exercice deuxième. L'exercice deuxième مدلنا une fonction de transfert g de p égale à 1 pi plus 1 fois pi plus 4. السؤال الأول واش هو؟ On place ce système dans une boucle de régulation à retour unitaire en le précédant d'un correcteur proportionnel C de PK. Calculer la valeur de K qui assure au système une marge de phase égale à 45 degrés. Calculer alors la valeur du temps de montée en boucle fermée. صح، شو قال لنا؟ قال لنا هاو ال système تاعنا نحطوه في une boucle de régulation à retour unitaire ونسبقوه ب un régulateur proportionnel سماه هو K. قال لك مدلنا القيمة نتاع ال K هذيا باش تكون la marge de phase نتاع ال système تساوي 45 درجة. Donc ال système تاعنا en boucle ouverte وش هو؟ خلينا نسموه G prime de pi. شو يساوي؟ يساوي K في g de pi تاعنا. وش يساوي في الحالة تاعنا؟ يساوي K، لا، pi plus 1 في pi plus 4. باش نحسبو la marge de phase نتذكرو القانون، la marge de phase واش تساوي؟ Pi زائد phi ل oméga C zéro، حيث G prime ل oméga C zéro يساوي الواحد. هذا قانون، يعني اش معناه؟ معناه لازمنا نحسبو ال module و la phase نتاع la fonction transfert اللي سميناها G prime de pi. نحسبو ال module تاعنا، ال module خلينا نصطلحو عليه G prime de oméga، شو يساوي؟ يساوي K على جذر أوميغا مربع زائد واحد تاع الطرف الأول هذا في جذر أوميغا مربع زائد 16. وال phi de oméga تاعنا اش تساوي؟ تاع البسط تعطينا zéro لأنو ال K تاعنا ثابت، تاع المقام اش تعطينا؟ ناقص arc tangente oméga على واحد ناقص arc tangente oméga على ربعة. واضح؟ من بعد نروح نطبقو القانون، نقولو la marge de phase تساوي pi زائد phi ل oméga zéro، هاي phi oméga zéro، كل ما نلقى أوميغا نعوضها ب oméga zéro. Donc عندي ناقص arc tangente oméga C zéro على واحد ناقص arc tangente oméga C zéro على ربعة، وتساوي هذه la marge de phase وتساوي pi على ربعة اللي 45 معناها pi على ربعة. نروحو نحاولو أن نبسطوها، واش نقولو؟ نقولو ناقص arc tangente oméga C zéro زائد arc tangente oméga C zéro على ربعة، خرجت الناقص عامل مشترك، واش يساوي؟ pi على ربعة، ونحول هذا للطرف الآخر، pi على ربعة نقصو منها pi راح تعطينا ناقص ثلاثة pi على ربعة. Donc تروح الناقص من الطرفين، تروح الناقص من الطرفين، ندخلو ال tangente على الطرفين، واش تمدلنا؟ Tangente تاع الطرف الأول arc tangente oméga C zéro زائد arc tangente oméga C zéro على ربعة، واش يساوي؟ يساوي ال tangente تاع ثلاثة pi على ربعة، وال tangente تاع ثلاثة pi على ربعة هو ناقص واحد. Donc إذا اعتبرنا هذايا ألفا واعتبرنا هذايا بيتا، بمعنى arc tangente oméga C zéro هو ألفا و arc tangente oméga C zéro على بيتا، واش راح يخرج لنا؟ راح تخرج لنا tangente ألفا زائد بيتا. هذه عندنا قانون نستعملوه، واش يساوي؟ يساوي tangente تاع الألفا زائد tangente نتاع بيتا على واحد ناقص tangente تاع ألفا في Tangente تاع بيتا. كي نطبقوها على العبارة تاعنا نحنا، العبارة تاعنا واش هي؟ Tangente arc tangente oméga C zéro، هذا اللي سميناه نحنا ألفا، زائد arc tangente oméga C zéro على 4 اللي سميناه بيتا. واش يساوي هذا؟ تعطينا tangente تاع ألفا، معناها tangente arc tangente، tangente يروح مع ال arc tangente، تقعد لنا هنا oméga C zéro. وهنا واش راح تقعد لنا؟ تقعد لنا زائد oméga C zéro على 4 على 1 ناقص oméga C zéro في oméga C zéro على 4، donc تعطينا oméga C zéro مربع على 4، وتساوي هنا عندنا هذا كامل يساوي ناقص 1. واش راح تولينا؟ تولينا oméga C zéro زائد oméga C zéro على 4 على 1 ناقص oméga C zéro مربع على 4، واش تساوي؟ ناقص 1. هذه راه قداش راح تمدلنا؟ هذيا كي نجمعوهم راح تمدلنا 5 oméga C zéro على 4، تساوي كي نضربوها في ناقص 1، 1 في ناقص 1 راح تعطينا ناقص 1، الناقص هذه تولينا زائد oméga C zéro على 4 مربع. نحول الأخر للطرف الآخر باش تخرج لنا معادلة صفرية، ولت لنا oméga C zéro مربع على 4 نحول هذا للطرف الآخر يولي ناقص 5 oméga C zéro على 4 ناقص 1 تساوي 0. هذه معادلة من الدرجة الثانية، نحاول نحلوها، نزيد نعاود نبسطوها، نضربو كلش في 4. واش ولتلنا؟ ولتلنا هنا oméga C zéro مربع ناقص 5 oméga C zéro ناقص 4 يساوي 0. الحلول هذه معادلة من الدرجة الثانية، الحلول نتاعها واش هي؟ هي oméga C zéro الأولى، oméga C zéro الأولى الثانية. نحسبو بدلتا ونشوفو واش نلقو. كي نحسبوها راح نلقو زوج جذور، الجذر الأول هو 5.7 rad par seconde لأنها pulsation، والثاني هو ناقص 0.7. هذا مرفوض لأنه les pulsations ديما راهي موجبة، نهزو الحل هذا. إذا ال oméga C zéro نتاعنا راهي تساوي 5.7 rad par seconde. الهدف نتاعنا أن نجبدو ال K. Donc من العبارة تاع ال module باش نقدر نقول عندي J ل oméga C zéro يساوي 1، هذا يستلزم أنه K على جذر oméga C zéro مربع زائد 1 في جذر oméga C zéro مربع على 4، لا oméga C zéro مربع زائد 16 تساوي 1. بكل بساطة من هنا نقدر نجبدو ال K. ال K اش تساوي؟ تساوي جذر oméga C zéro نعوضوها بما يساويها اللي 5.7 مربع زائد 1، وهنا كيف كيف نعوضوها بما يساوي 5.7 مربع زائد 1، تمدلنا النتيجة قداش؟ راح تخرج لنا القيمة متاع ال K تقريبا 40.3. هذا بكل بساطة الحل متاع السؤال الأول. نروح نشوفو السؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك calculer le taux de montée. باش نكالكولي le taux de montée نستعملو العلاقة اللي تقول Tm le taux de montée égale 3 sur oméga C zéro، و oméga C zéro لقيناها نحنا 5.7. هذا يستلزم أنه ال Tm تاعنا واش يساوي؟ راح نلقو Tm تساوي 0.5052 seconde لأنه وقت. هذا السؤال الثاني. شوفوا السؤال الثالث. السؤال الثالث قال لك déterminer la nouvelle valeur de K qui assure au système un temps de montée égal à 0,2 secondes. Calculer la nouvelle valeur de la marge de phase et conclure. Donc باش مدلنا في الحالة هذه، هذا السؤال الثالث. قالك اعطيني القيمة نتاع k اللي تمد لي un temps de montée égal à 0,3 seconde. Donc عندنا Tm égal à 3 sur oméga C zéro. هذا يستلزم أنه ال oméga C zéro واش يساوي؟ يساوي 3 على Tm، و Tm مدها لنا 0.2، واللي هي تمدلنا 15 rad par seconde. Donc عندنا قانون آخر يقول J ل oméga C zéro يساوي 1. يستلزم أنه ال k على جذر oméga C zéro مربع زائد 1 في جذر oméga C zéro مربع زائد 4 يساوي 1. وال oméga C zéro منين نجيبوها؟ هانا جبناها هنا، عطنا 15. يعني ال k راه يساوي جذر، نعوض oméga C zéro بما يساوي 15 مربع زائد 1 في جذر 15 مربع، هذه مربع 4 مربع اللي 16 زائد 16. يعني راهو ال k واش راه يمدلنا؟ ال k مدتلنا 233.3037، هذه القيمة نتاع ال k. السؤال الثالث واش قالك؟ قال لنا من أجل القيمة تاع ال k هذه أحسب لنا la marge de phase جديدة، يعني راهي J de pi جديدة. واش هي؟ نعوض ال k بما يساويه، راهي 233.3037 على جذر على pi زائد 1 في pi زائد 4. هذه هي la fonction transfert الجديدة. راح نحسبو la marge de phase نتاعها، نطبقو direct la marge de phase تساوي pi زائد phi ل oméga C zéro. يعني la marge de phase واش يساوي؟ يساوي pi زايد la marge de phase نتاع ال système هذا واش هو؟ هو ناقص arc tangente oméga C zéro على 1 ناقص arc tangente oméga C zéro على 4. ندير هنا موجب، نخرج هنا الناقص عامل مشترك. واش ولت لنا la marge de phase؟ تساوي pi ناقص arc tangente oméga C zéro هي 15 ناقص arc tangente 15 على 4. نحسبو واش تخرج لنا، تخرج لنا بالراديان، نشوفو قداش القيمة تاعها. نحسبوها تخرج la marge de phase تساوي تقريبا 2.94 راديان، وتساوي 160 68.8 degrés. هذا بكل بساطة هذا التمارين الثاني في ال TD الثاني كملناه.